okay. خليكي محلك ما تتحركي. يلا. هي أندري. أندري بذاكرتي أول صوت، أول ضحكة، أول لمسة. ورثت من أمي كتير أشياء. شو جاي تصور بالجنوب؟ عم صور فيلم عن الحرب. الحرب فيليب، tu traînes trop la guerre derrière toi. خلاص نسيها. Tu as commencé une nouvelle vie. حبيبي ما فيك تحمل كل الحرب على ظهرك، ما فيك. في وقت بدك تسكر مثل ما عمل أبوك. أبوك سكر، حملنا وجينا لهون. بدك تكمل، بدك تاخذهم حطهم بفرنسا. أنا شو بعمل؟ هيدا بلدي، عبالي ابقى معكم. أنا فكرك مبسوطة إنه تروحوا؟ دم قلبنا حطيناه نحن تنعلمكم، لحتى نبعتكم لبرا، نبعتكم لبرا تخلصوا من هالبلد. فكرك أنا مبسوطة إنه كلكم صرتوا برا، إنه أولادك رح يعيشوا برا؟ أنا ماني مبسوطة، بس أنا ما فيي أفكر بحالي، بدي أفكر فيكم وبمستقبلكم وبمستقبل هالأولاد، مش بهالمستقبل هلا هون هون.